الألوان. Colors in Lebanese. أبيض، أسود، أحمر، أزرق، أصفر، أخضر، بني، زهر. أبيض، أسود، أحمر، أزرق، أصفر، أخضر، بني، زهر. شو ألوان علم لبنان؟ أحمر وأبيض وأخضر. شو ألوان علم أمريكا؟ أحمر وأبيض وأزرق. Colors has a gender that matches the object they are describing. ألم أحمر، تفاحة حمراء. باب أبيض، ورقة بيضاء. نهر أزرق، سما زرقاء. Here are some colors in masculine and feminine format. أبيض بيضاء، أسود سوداء، أحمر حمراء، أزرق زرقاء، أصفر صفراء، أخضر خضراء، بني بنية، زهر زهر.